السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا فيكم في سلسلة Prison Architect. هذه سلسلة شوي جديدة عندنا في القناة، بس مش اللعبة مش وايد جديدة، لكن قلت بسوي سلسلة منها. خلينا نسوي large على طول، اي map عندنا في العالم large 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 large، كل شيء اسوي large. Fog war، okay لازم شوي action، generate forest، ما غابات، خليه الغابات. Generate building، لا ما نبى مباني، خلها اصعب شوي. Failure condition لازم gangs، لا ما نبى alliance، فاضيين نحن. Weather، okay بنزيد صعوبة. Staff needs rest، unlimited funds، والله مغري مغري. لا play، خلينا ندق stop. اللعبة هاي بكل بساطة شو نسوي؟ نسوي سجن. سجن اللي بنسويه لازم يحتوي سجناء، ولازم ما يشردون، وله تقييم، وله مدير سجن، وله ال system كامل، system سجن طبيعي. لا ما بسوي من هني، ليش؟ من هني باب السجن. Okay اخطط الحين، نبدأ في التخطيط. حلو، بنسوي استقبال. استقبال بيكون 1 2 3 4، 1 2 3 4، 2 3، لا غلط، 10 بعد وياه. هذا ال reception مالنا، بيبان الاستقبال أكبر حبة. بعد الاستقبال لازم يكون في مرحلتين. الحين نحن قاعدين نخطط للسجن. في العادة بصير أنا وال creativity، أنا والإبداع، وقرر كيف يستوي بعدين، مش الحين. لكن الحين نحن بنسوي شو؟ سجن. السجن يباله صراحة تخطيط شوي بصراحة، يعني 1 2 3 4 5، 1 2 3 4 5، يبالنا شوي أكثر من عند ال reception. هذا بنسوي مكاتب. المكاتب مفروض 4 في 4، 1 2 3 4 5. هذا مكتب، 1 2 3 4 5، هذا مكتب ثاني. لازم نسوي مكاتب، مكتبين كبداية يكفينا. بسكره، ما بسوي شيء مبالغ. وبسوي هني خدمات في هالصوب، بنحتاج ترى كهرباء، بنحتاج ماي، بنحتاج هالسوالف كلها. نسوي بعد 10 نفسه هناك. هني بحط نسوي كهرباء، ماي، 5، نسوي store بعد. يستوي store، يستوي عندنا منطقة store نحن. تمام، يستوي منطقة store، خلينا نسوي store. الحين الأساسيات سوي سجن. سجن ورا الإدارة، خلي سكك بينهم. 10 15، أبى أسوي مال 15 سجن، أتصور يكفون. شو رأيكم؟ 15 سجن. وهني نسوي المطعم، ويبالنا مطبخ، يبالنا وايد شغلات. بس أظني لأن هذا وين ال grant؟ هني ناخذ basic prison. شوفوا بنسوي holding cell. Holding cell وين بحطيها؟ انزين بحطي holding cell هني. زين، 1 2 3 4 5، holding cell هني. بعد ال holding cell يخطفون ويروحون السجن. السجن ممكن يكون اكبر شوي، مو مشكلة بالطريقة هاي. السجن نفسه بس عادي، لان مدخله بيكون مثلا من هني. Holding cell يخطفون 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6، شيء بهالحسبة هاي. ونبى بعد شو؟ يبا yard. Yard، okay بنسوي لنا يارد بمكان يلعبون فيه. بنسوي لنا يارد هني. Okay، ونبى canteen. Canteen مش هني، لا مش هني، مش هني، هني ممر، هني ممر. المساحة فاضية شوي. بسوي الكانتين، واخذ كله فلوس هذا ترى على فكرة، اقدر ابني بعدين، بس الحين اذا خسرت فلوس انا بتوهق. لان ليش شو فكرت انا؟ بحتاج مكان امتد، فبحتاج ممر، يباله مطبخ صح؟ مطبخ خله ورا، المطبخ خله ورا، وبنسوي الكانتين له بوابة هني، والمطبخ طبعا داخل البوابة. انزين شو يبون غير؟ يبون 2 guards و 2 cooks. الحين عيل بنبدأ في شوف البناء. بسوي foundation building، مبنى، قاعدة مبنى، رقم 1 بيكون okay. انزين وبنسوي عندي كم باقي؟ 40,000. حلو، خذنا ترى الحين 30,000 من الجماعة. هذا foundation مبنى، هذا foundation مبنى، بس لازم اتذكر كيف سويته، لان لو ما اتذكر كيف سويته بتوهق تراني. ان شاء الله يسوونه صح. شوف السامان يوصل. حد يبغى ماي؟ هذا السامان كيف يوصل؟ سجون، بعد السجون. شو هاي اللي حطوا يدران في الوسط؟ لحظة، ليش بيحطوا لي جدران في الوسط؟ okay، من الواضح انهم الجماعة هايل requires entrance. Demolish walls. Foundation. زين، هاي شو يعتبر الحين؟ Foundation in progress. Right click to make cancel. شكله ما قاعد يشيل، شكله لازم ابني كل شيء بروحي انا manual احسن. زين، انا ما طلبت منهم يسوون باب هني، بس ما عليه. Jail door، بنحط البيبان. احنا قلنا هني بيبان صحيح، قلنا نبى باب هني صح، و jail door هني، و staff door قلنا وين؟ هني. Okay، اظن اصلا ماشيين عكس المخطط تماما، 100% عكس المخطط، ما في تفاهم عندهم. ونبى jail door هني، jail door هني، بس هذا المفروض ما يتمعالق هني. بس هذا ما قاعد يحسب لي اياه. لحظة، لأن في عندي مساجين بيوصلون. زين، هذا كمل لي اياه. لحظة، خلينا نبدأ، نبني قطعة قطعة. احنا قلنا هني إدارة بنسوي أكيد concrete walls. أخ، شو الليتات الخايسة اللي حاطين لي؟ هذا ال store objects staff door هني، خلهم يحطون بيبان يبنون المكان. ان شاء الله ما خسر كل الفلوس، المشروع مكلف. ها شو مشفرين هايل ولا كيف؟ مباني لي غلط على فكرة. ها؟ اخ عليهم بس. Auto lights اللي بهدلنا صح؟ الحين. هذا هني يدار. حلو. ابغى اشيل اليدران كلها. بشيل اليدران. rooms نبى warden، نبى utilities، نبى dismantle للدور هذا. زين ليش ما قاعد يكملون المكان المبنى؟ خلنا تشوف لو انا اكمله بروحي. اقول هذا كان ال holding cell، تحيدون؟ قلنا بنسويه. اتصورهم مشفرين. وانا ما قاعد اعطيهم الاوامر الصحيحة. في شيء مو مكملينهم في المبنى. انا بمشي على المخطط مالي. مشكلتهم. يمكن يتريون سامان من الشاحنة، ما اعرف. I don't know. بس هو مفروض 50,000 وايد ترى. 50,000 اللي كان عندي مفروض يكفون بزيادة. بس ابى استكشف ليش ما يكملون شو اسمه مالهم، ال foundation ما مكملينه ترى. يمكن انا منقص مكان foundation شيء. requires entrance. هذا entrance موجود. entrance موجود، كله موجود. عندك objects. أظني something is not completed. Okay. Foundation أو أظن بيكون هني. محتاجهم يكملون بس ال foundation. Okay شفتوا؟ مش ال foundation مش كامل. Foundation مش كامل. وعندكم هذا هني، هذا هني، هذا هني غلط، هذا هني غلط. يبغى شوي شغل عقب ال foundation. مشكلة مش هنا، مشكلة إذا المساجين الحين وصلوا. أبغاهم. Okay. Let's do foundation. Let's remove walls. Let's remove more walls. انزين كان في اخطاء في ال foundation وهاي الامور، وعندي 18,000 وكم باقي لي على اللي يوصلوا المساجين؟ قلنا بنسوي هذا مكاتب صح؟ بس اول شيء خلينا نخطط الزنزانات، لان هاي بتكون زنزاناتنا كلها. لحظة وين ال walls؟ ابى اخلي حبتين السجن هذا بس يكفي السرير. شوي بعد 3 في 2. سوي زنزانات شوي، شو الزنزانة بتكون؟ هذا اصلا يعتبر super deluxe، بس ها في واحد يكون شوي تضيق عليه المكان شويتين. يستوي سرير، يستوي بس okay. لا 2 صح، 2 بس. ها حق بوابة السجن. نبغى نسوي بعد حقهم شو؟ انت تبدلني، انا ما باك انت هني اصلا. منو قال لك اباك هني؟ منو قال اباك؟ انا قلت ما باك اصلا. انزين 1 2 3 2 نفس الحالة. نبى 15. 15 سجن اتصور. شوف 2 4 6 8 9، وهي هذا يعتبر سجن. زين هني بعد نسوي سجن، ولا اقول هني بنسوي شاور. يحتاجون شاور مكتوب، هذا هو شاور. انزين هذا سجن صح؟ بسوي بعد واحد زيادة داخل حقهم. بنسوي هذا shower، shower شوي ارخص من العادي يعني. okay لين هاي اللي يخلصون نحن شو بنحط؟ بنحط المكاتب، بنسوي zone rooms، لا objects. هالمكان لازم بس موظفين، هالمكان بس موظفين. بيبان اللي داخل لا مش موظفين، لازم عادي يعني مو مشكلة. وبنحط هني ال utilities الخدمات، نحطي كهرباء okay، واحطي ماي. اشتري مكان، هي مكانه زين وماي. نبى capacitor عشان نزيد استيعاب الكهرباء مالنا شوية، كل واحد ب1000 يخرب بيته. ونحطي هذا عند الماي زين، ونمد لنا خط كهرباء في سجن كامل. هذا خط رئيسي. هالليتات مضايقتنا على فكرة، شفت الازعاج في حياتي. هني نبى مكتب، نبى اول شي نوظف warden. okay يبى مكتب ال warden طبعا اكيد طبيعي. مدير سجن، ها مدير كبير. وين office؟ هذا هو office. okay يبى office desk، يعني يبى filing، يبى مكتب، يبى كرسي. بس مدير هذا ما يكفيه. تعرفون شو يباله؟ تلفزيون يباله. ايه تلفزيون. مدير حد بي عندك بيجلس عندك يسولف وياك. خلنا نحط له مكتب، وبخلي لان بعدين يبون accountant اظني في ال grant الثاني بنسوي. عندنا objects، عندنا rooms، نبغى نسوي jail. ال jail عبارة عن بيكون شو؟ سلة هني، هذا عشان نستقبل فيه منو؟ شو السالفة؟ okay نبى حمام، سرير، باب سجن، كان الله غفورا رحيما. هذا بس خلاص. Enclose foundation by walls and doors. Ready. okay هاي حطوا هني foundation، foundation dismantle. نبى يدار brick walls، نبى مرحلتين security مش مرحلة واحدة. نبى هني ونبى هني. هذا يبطلونه خلاص. okay in progress. اجل دور، احس مكانه غلط انا ما اعرف ليش. انزين ال cell انا اللي اعرفه في شغله هني حلوه، quick build clone. هاي المفروض هو عندهم basic cell جاهزة. والله مش غلط صراحة. Okay الحين مش okay. اقول لا حلو الصراحة هذا الترتيب مالي، بس شوي السرير غير ولا هذا غير. خلنا نشيل هاي الجدران. Okay ونكبر سجن. سجن ما يبي يكون كبير ترى، سجن ما له داعي يكون كبير والله. حق شو حق شو staff نبى 2 guards قبل لا اتحمس واجيب العيد واخسر فلوسي كلها. انا اعرف الشغله، شكلي بيجيب العيد. انا اصلا مهتم بغير 8000. زين نبى نشيل هاي. شلوا زين، حركوا قدامكم هني، حركوا. شلوا. والله عالقين هني مساكين. هني يباله شو؟ يباله stevedore. الحين لازم نفكر في واقعية كيف السجن بيكون فعلي يعني، ولا شو السجن موضوعه، ولا شو بيستوي، ولا نبى guards اثنين. وظفنا guards نحن؟ هي عندي اثنين طباخين. نبى هالمنطقة هاي بس موظفين يدخلون. Utilities، cable كهرباء نمد لين هني، نمد الكهرباء. اظني وايد بعيد مديته، بس okay يكون هني شيء شي بيكون كهرباء، هني بيكون شيء شي. زين هذا في entrance الحين، خلاص فكونا. هني شو بسوي؟ اسوي reception. Reception، في reception اصلا؟ خلنا نشوف. هذا reception، storage هذا هو. Okay بخليه هني يعقون سامان الزايد، وبنحطي له باب. ما اشوف منطقي يحط باب موظفين، خلاص عندنا باب موظفين بعد كل شوي لازم. زين shower بنسويه هني، قلنا shower مساجين يعني وايد مفتكرين فيهم الحين، مو مشكلة. نبى ال shower نفسه 1 2 3 4 5، نبى هني اثنين، هني واحد اسم مكان، لا هني مش okay مكانه. Drain ها؟ يلا drain، ما تعقون خياس بعد. Shower head بيركب الحين، كل شي بيركب عندنا. وين صار clone؟ خلهم هايل يبنون. الحراس واقفين، حلو. ال warden، warden اظني ال warden ايوه يفتح لنا bureaucracy. Bureaucracy خلينا نسوي وايد شغلات، micro management، maintenance، الامور. بس اللي بنحتاجه اول شيء finance، التمويل وايد مهم. بس انا احيد كان في reception، انا احيد كان في reception، canteen، solitary، holding. وين common room؟ هذا common room اللي نبغاه. شو حصلت كل شيء الحين الا اللي ابغاه. Common room، common room شو يباله؟ يباله شيء، شو sorry يباله holding cell، انا اسف. خلينا نشيل ال common room، نسوي لنا جدار جدار. Okay ونحول rooms. وين holding cell؟ Enclosed by walls and doors. هذا door ممكن نسويه هني بعد عادي، مو مشكلة، دام عندنا نحن security وعندنا كل شيء وعندنا هالامور. احنا مساجين ومجرمين. ابا بوابات هني وما بحد يطلع من اي مكان. Requires entrance. يا شنو هذا؟ هذا شو اللي صاد عليه؟ خايس، شو صاد عليه هذا؟ بلوني هذا foundation. Okay هذا مو في foundation صح؟ هذا مش foundation، بدون foundation. Reception ما حصلت انا. شي بات toilet، bench، objects، bench، قعدوا toilet شوي على اساس ما حد يشوفكم انتو تعملونها يعني. زين نحن عندنا warden بنستلمهم. هذا شو قلنا؟ هذا لازم ريموف فاونديشن. ابى. ابى اشيل ال foundation هذا، ما ابى. ممكن تشيلوا لي ال foundation هذا؟ انا ابغى اسوي يارد، مكان حق لعب يعني، لازم يكون برا. متى بيحطون foundation اللي هنا يا جماعة؟ ما اعرف. خلي اوصل كهرباء وماي. لحظة، utilities، هذا وصل له كهرباء. نبغى large pipes، pipe اساسي، بنمد كل مكان. okay، pipe اساسي، pipe اساسي بس، pipe اساسي. بنحط بيبات كبيرة، بعدين بنفرع بيبات صغيرة، مو مشكلة. بس شوي تغير التصميم لاني مشيت على الجاهز، ليتنا ما مشيت عليه الصراحة، بس okay مو مشكلة، عادي تمشي الامور، مش قضية. نحن حطينا ال weather، لحظة خلينا نشوف look up بعده. انزين، بعدنا ما عندنا خدمات اساسية وهي الامور. نحن هالمكان okay بالخاص نحن شليناه. Rooms، هذا بيكون يارد مالنا ان شاء الله، يقبل انه يكون يارد يعني. okay هذا يارد. قاعد يبنون الماء، محطة الماء قاعد يبنونها هني. لازم تكتيك الحين، وين ممكن يشردون، وين ممكن يسوون. انا هذا قاهرني، هذا قاهرني من الخاطر. انا هذا control left click، control left click، control left click. ابنه هذا high priority حطيته، يبنونه بسرعة. شغلة جديدة حلوة هاي تعلمها. زين، هذا بيكون مكان ورا حق ما اعرف حق شيء بسويه. المهم عندنا storage. يبالنا ليتات داخل على فكرة، يبالنا ليتات. زين نحط هني light داخل، light في الممرات، في الحمام ليتات بعد لازم. مساجين ملاعين على فكرة، يعني مجموعة مجرمين، مجموعة ناس مسوي مشاكل، اللي ذابح، اللي مسوي، اللي مخبص، اللي فنحن ما نبي نعطي هالاشكال مجال انها. وين صار quick build clone؟ ترى اخر شيء انا سويت هذا. تعال مو مشكلة عادي، بنرتب الامور، بنرتبها. خلنا نستعجل شوي في المبنى، بنجيب محاسبة بعد شوي. بس زين هذا عندي high priority. زين وما حد سوى. wow بوك المساجين وصلوا. يبون canteen rooms. ممكن تخلصون غرف المساجين؟ okay بني بكانتين، نبى كانتين. لحظة، تعرفون شو بيستوي الحين؟ هذا هني objects staff door. ما اعرف هذا متى بيكملونه، بس برايه توهقت انا. المساجين وصلوا. كانتين زين، ابو هذا high priority. بنسوي objects kitchen. وين ال rooms؟ مطبخ. زين ونبى staff door على هذا، موجود staff door تخطيطه. kitchen شي يباله cooker fridge sink. لحظة خلنا نوقف اللعبة كبرها. نجيب sink، مغسلة يبون، طباخة okay، ويبون ثلاجة حق الحين. okay يمكن بعدين نوسع المكان، بس يعدلونه شوي لان هالمكان يبون serving table اللي هي هذه عليها الاكل، احطيها ورا المطبخ. أساس يجون يحطون direct المطبخ فيها. ويبون bench و table و serving table محطوطة. يبون tables الجماعة وكراسي يقعدون عليها. بنحطي واحد هني، واحد هني، وهذا bench هني. نبى staff two cooks بنوظف. okay، والحين بنمشي. ما عندهم كانتين، بيموتون من اليوع هاي المساكين، والله بيموتون من اليوع. نزلوا تحت، نزلوا تحت. اقول ما ادري ليش بس احس two guards ما يكفون. على فكرة التخطيط السجن اظني اصعب من السجن نفسه. ليش ما مش واصل عند الجماعة؟ شوف الخبصات اللي هني. ها okay، ضبطوا الامور هاي اللي هني، بس هاي شل الخربطان اللي هني. اليارد شي يبغى؟ Minimum size 5 by 5. زين، مو مشكلة. اظني اعرف ليش هو سوى هالشي هذا. يارد خلينا نكمله. Okay، الحين استوى زين. بس ليش انا حاط سجن من غير باب هني؟ Holding cell. بس ماي ما قاعد يوصل. لحظة، ماي شغال، شغال ماي يوصل ماي. اها، ماشي pipe ماي هني، ماشي pipe ماي هني، بيبات ناقصة. يبون كهرباء بعد حق هذيل، يبون كهرباء، يبا ماي بعد، ماي يبا. كانتين ما في كهرباء، ما في شيء، بيموتون من الجوع هايل، بيتشكون. بداية كارثة. زين هني ليش فاضي؟ لحظة، objects شو نقدر نحطي لهم؟ في شيء حقهم ينفع؟ Table، ما table، solitary لا، يبالي على انفرادي، لازم انفرادي. هذا هني اللي يقعد هني. اوه، دقيت عليه بالغلط. ما تمرين هذا، خلينا نحط لهم هني 4. زين ممكن توصلون كل شيء الحين؟ قاعد يوصلون الحين، بيوصل الماي، بيوصل هالسوالف. الحين لازم guard يفتح لهم. زين قلنا نبي نسوي reception. وين reception؟ ما في reception، معقولة؟ Solitary هاي شو؟ Housing multiple prisoners ب garden. لا هذا دوم هكي. Canteen، holding cell، kitchen، shower، yard، storage، deliveries، visitation، common room، staff، غرفة موظفين. حلو. Office، garbage، exports، chapel، payroll، reception. هذا هو، كنت اعرف في reception. يبالنا reception، وال reception يباله شو؟ يباله واحد قاعد على الطاولة. زين عنده كرسي، لا مو بيكون قاعد هني، بيكون هني قاعد على الطاولة في الوي. والسجين اللي لازم يعق سامان هني حق السامان. يمكن حد بيي زيارة، حد جاي عند المدير قبل لا يدخل، انتظار. نبغى تلفزيون، قاعدين يتي ملل. ليش التلفزيون يكون فيها مجابلهم؟ ها زين. ونبى ما بيكفيني ال guards اللي عندي، ابى guard زيادة. Okay ابى 2، حطي 4 مو مشكلة. بس وين اني ب janitor وهاي؟ اظني كان لازم شي هو بعد. Table، table هذا هو جاي في الدرب، مو مشكلة. Reception المساجين قاعد يطبخون ولا ما قاعد يطبخون؟ هاي ولا حتى جاسو. بشوف مشكلته بعدين، مو مشكلة. اهم شيء صار عندنا شو. بس ليش ما في ليتات؟ ليش ما عندنا ليتات؟ تعالوا حطوا ليتات في الاماكن. في ليتات، ليش ما اشوف شيء هني؟ لحظة، material brick wall dismantle ال door هذا، ال brick wall هذا مش هني، هذا بيكون هني. ها لان مشينا على ال preset مالهم. الصراحة احس تعبان، بسوي عقب clone، بس الحين لان كنت مستعجل شوي. هذا هني بس كان قياسي زين والله. انزين هذا ليش ما في ماي الخايس؟ لاني نسيت امد له pipe صغير. هذا الحمام داخلي ترى. What the hell؟ نبغى بيبات بيبات بيبات. كله في ماي، مفروض يوصل له ماي. الحين قاعد يوصل شوي شوي الماي وهالامور. brick wall هني، باب السجن هني. زين الحمام لازم اشيله من الادارة، الحمام لازم اشيله من الادارة. نبغى toilet، نبغى bed، okay، نبغى باب سجن، هذا بعد يبغى له حمام. انزين عكسناهم شوي، مو مشكلة. في لهم ماي اهم شيء. ايه في لهم ماي بس، okay زين. سوينا السجن بعد معنا، يلا طلع نروح على السجن هذا. كل هذا عشان نسوي سجن. Factorio كان اسهل. فتحنا ال Binance بالنيبل على القليعة، بالنيبل على القليعة. خلاص نشوفكم الحلقة الجاية ان شاء الله على خير مع لعبة تصميم السجن ولا مهندس السجن ولا مخطط السجن، المهم prison architect ان شاء الله.